كبيرة، شايف اللعبة الماضية وشايف الكرة من اليونادو فيها ولا ما فيها، نتركها للكابتن القدير الحسني في الاستوديو لاح القرار النهائي في الحكم على هذه الكرة. إيمانويل الله عارفة في ولاية السويد بأسرها، شايف اللعبة، شايف الهدوء، يا أعصابك يا رجل، يا أعصابك يا رجل، شايف لما وقف وحطها بكل هدوء بكل سلاسة